بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي همسة ووصفة. اليوم جبت لكم وصفة الطعام بالكرنب أو كسكس بالملفوف. ماشي بزاف ناس يديروها، بصح اللي جربها محاش يقدر يستغنى عليها. ارواحوا نبداو بسم الله نشوفوا المقادير. عندي des morceaux تاع الدجاج واش كاين، عندي كمية تاع حميصه، بصله كبيرة مرحيه، عندي حبه طوماطيش صغيرة، حبيبات زروديه، وعندي هذه لوبيا مولعينين ولا لوبيا قبايل، عندي les épices قزبر مرحي، فلفل عكري، فلفل اكحل وملح، وعندي هنايا une petite portion تاع القديد. تقدري تستغناي عليها ولا تقدري ديري في بلاصتها اللحم هذاك الدجاج تملحيه كيما وريت لكم درنا تاع عاشوره. نخليكم الوصفة في صندوق الوصف. هذيك اللوبيا تاعي نديرها فيما يغلي، نخليها تغلي باش تطلق هذيك الكحوليه تاعها، ونروحو نبداو نحضروا الوصفة تاعنا. نجيبو طنيجره ولا كوكوطه ولا قدره اللي طيبوا فيها la sauce تاع الطعام، نديرو فيها ماء يغلي، نديرو كلش في الماء يغلي. في هذه الوصفة نديرو كلش في الماء يغلي. هاني انا درت الماء كي يسخن ندير عليه شوية زيت، ندير la portion تاع القديد، ندير البصل والحميصه. juste الماء هنايا ما نكثرش، ندير غير قسمه يطيب لي الدجاج تاعي، يطيب لي بنين، خاطر من بعد نحي الدجاج ونكمل نزيد لها الماء. نزيد لها قلت لكم الطوماطيش، ندير les épices وندير les morceaux تاع الدجاج، ونروح نشوف اللوبيا تاعي هنايا راهي تغالت وطلقت لي كاع الماء هذا تاعها الكحل. نصفيها مليح من هذاك الماء ونروح نزيد نديرها على la sauce، نغلق عليها ونخليها طيب. ومن جهة اخرى نروح نشمخ الطعام. انا هنايا حنخدم بطعام مفتول، حنقيس عبر تاع deux bols كيما هكذا ونشمخهم deux bols تاع ماء. ونفس الشيء بالنسبة للطعام المشري، هذه هي نجيب deux bols تاع طعام يا مشري يا مفتول، نفس العبر انا نخدم بيهم. deux bols تاع ماء مع يقابلوها deux bols تاع طعام، نشمخو كيما هكذا ونقعد نحرك فيه مرة على مرة، نحركو bien باش ما يتكركبليش هذاك الطعام حتى نشوفو شرب الماء تاعو très bien. تحبي تدهنيه بشوية زيت باش ما يلصقلكش وتروحي تفوريه، تحبي c'est pas la peine ما تدهنيه. هذاك تاع الشريه دهنوه de préférence، بصح هذا المفتول هو يدهنوه كي يحلجوه يدهنوه donc ما يلصقلكش. نخليه هكذا بجيه ينشف ونروح نشوف la sauce تاعي. هاي ليك la sauce تاعي هنايا بعد ما تغالات لي، انا نكون نقيت هذاك الراس تاع الكرنب. شوفوا هذو العراف هذو الخشان نحيهم وحدهم، خاطش هذو يطولوا في الطياب، نديرهم كي ندير الحميصه هكذا في الاول، وهذوك الوراق هذوك الرقاق هذوك نخليهم في الاخر، غير تضربهم شوية la vapeur يطيبوا. donc نسبق في هذو ونخليهم يطيبوا مع الحميصه. هاوليك نولي الطعام تاعي نلقاه نشف وشرب هذاك الماء. هنا قلت لكم الا كان تاع الشريه de préférence دهنوه شوية، الا كان مفتول عادي عمروه في كسكس ودوه يروح يفور. مور ما يفور لي نرفدو هكذاك بالكسكس، نحطو تحت العين ما دافي حتى نشوف هذاك الماء يخرج من تحت، الطعام تاعي يتشرب très bien، ما نديرلوش ما بارد sinon نبرد الطعام وما يشربليش الماء، نديرلو ما دافي. كي نشوف الكسكس تاعي يقطر من تحت، donc الماء فات كامل لهذاك الطعام، نجي نفرغو كيما هكذا في الجفنه ونلمدو كامل ونخليه يشرب هكذاك دافي، نخليه يشرب ما نفتحوش، الا فتحناه وتهوى وبرد ما يشربلناش. نلمدوه في جهة ونخلوه يشرب الماء تاعو وينتفخ. ونروح نشوف la sauce تاعي. هنايا انا الدجاج تاعي راه طايب، نحيه طاب في شوية ما، donc طاب لي بنين. الا درت له الماء بزاف ما يطيبليش الدجاج بنين، donc هنايا نطيبو في شوية ما. كي يطيب لي الدجاج نحيه de côté ونزيد نكمل باقي المراحل. انا هنايا نكون سخنت الماء، الكمية تاع المرقه اللي نحتاجها في الطعام نمرق بها القدرة تاعي، ونروح نضيف هذيك الخضرة اللي قعدت لي. مازال لي ما درتش زروديه ومازال الكرنب اللي هو اساس الوصفة. هاوليك راس تاع الكرنب تاعي اللي نقيته، قلنا العراف طيبناهم مع الاول باش يطيبونا، ودوكا هذو الورق ما يطولوش في الطياب، نديروهم في la fin مع الزروديه. هذو ما نخافوش منهم، تبان لي كمية كبيرة ولكن الكرنب يجي كامل ما، donc ندير الكمية تاعي كامل، نعمر القدرة تاعي ونغطي عليها ونخليها طيب. دوك الكرنب تاعنا يهبط complètement ويولي قيس la sauce. هنايا نجي نشوف الطعام تاعي، نلقاه تشرب لي très bien هذاك الماء، نحرك باش ما يتكركبليش، نحركو كيما هكذا وندهنو بشوية زيت ونعاود نحطو يفور. ما بيدنا ندهن الطعام تاعي. تيالا راكي جديدة معنا هنايا، مرحبا بيك، ما تنسايش اشتركي في القناة، بارطاجيها مع صحاباتك. لعجبتك الوصفة خلي لي un petit j'aime، un petit commentaire، قولوا لي اذا انتم اول مرة تشوفوا الطعام بالكرنب، اللي موالفين يديروه بطريقة واحدة اخرى خلوا لي في التعليقات الطريقة. وروحوا نكملوا ندو الطعام تاعنا يفور التفويره ال deuxième ونشوفوا la sauce تاعنا. هاي ليك la sauce عندنا واجدة، الكرنب تاعي هبط complètement وطاب، الطعام تاعي فورته. من جهة اخرى راني نغلي حبيبات بيض باش نقدمهم معاه، نشوي راس فلفل bien sûr. هاوليك الطعام بعد ما فتحته très bien بردو ونروح ندهنو بشوية زيت باش نروح نقدمه. اذا هذه هي الوصفة تاعي تاع نهار اليوم، الطعام بالكرنب يشهي، وصفه شتوية بامتياز. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة تاعي، نتمنى تجربوها وتعطوا لي رايكم فيها. اذا عجبتكم ما تنسونيش ب un j'aime، un commentaire، وبارطاجوا الوصفة مع صحاباتكم. هاوليك الطعام تاعي كيفاش جا، هاي ليك التسقيه جات خاثره، ماشي روج، تجي orange، هذه هي la couleur اللي تجي بها la sauce تاعي. هاي كيفاش قدمته، شهيتكم في الجنة ان شاء الله، والى وصفه اخرى استودعكم الله.